باهي، هيا سيدي، مرحبا بكم. ال séance هذه séance numéro 2، révision ال bac لل synthèse تاع deuxième trimestre. donc ال séance هذه باش تكون نار نار يا حبيبي، نار بقدرة ربي نار. باهي، donc نحبكم تركزوا معايا 100% على خاطر انا باش نعطي ال max نتاعي اليوم، d'accord؟ ونحبكم انتم زاد تعطيو ال max نتاعكم. ال max نتاعكم مش معناها باش تخدموا مخكم برشا كهو، mais نحبكم تركزوا اكثر من كل شيء، d'accord؟ donc please your attention، okay؟ donc في l'exercice هذايا، exercice 2 نتاع الباك 2012، قال écrire un algorithme d'une fonction fact permettant de calculer la factorielle d'un entier naturel n. On rappelle que la factorielle de n est كذا وكذا. باهي، تتفكروا séance البارح كيفاش خدمنا ال factorielle، هكا ولا؟ معناها توا بالنسبة لكم انتوما كلمة factorielle فاهمين اش معناها، وال algorithme نتاع factorielle زاده شايفينه كيفاش يتخدم، donc عندكم فكرة على هال factorielle هذايا، d'accord؟ donc كي نحكي على factorielle توا ماهيش حاجة معناتها مش واضحه. باهي، donc اول حاجه. oui صليح. monsieur، l'enregistrement تاع ال séance تاع امس ثم؟ خاطر ما كنتش موجود. موجود موجود موجود، كل شيء موجود، مريقله الامور. مسيو عايشك زاد ابعثوا لنا PDF. موجود PDF، كل شيء مريقل. اما انا حليت juste على الفيديو، okay. اي d'accord. باهي، donc ال partie الاولانية قالنا باش تخدم لي l'algorithme نتاع ال module اسمه fact، d'accord؟ باهي، شكون حاضرني من جماعة باسكال؟ كان ريان. شكون باسكال هنا؟ باهي، normalement كان ريان. ريان، شوف، باش نكتب انا بال syntaxe نتاع ال nouveau régime، d'accord؟ وانت tu t'adaptes avec l'ancien régime، d'accord؟ تعرفهم les astuces كيفاش نكتب l'en-tête نتاع ال module والكل، هكا ولا؟ باهي، donc fonction، ال fonction نتاعي هذه باش نسميها fact. شنو باش نعطيها هنا بارامتر؟ باش نعطيها ال n نتاعي. ال n نتاعي شنو هي حكايتها شباب؟ ال n نتاعي هي اللي ال type نتاعها entier، هي اللي باش نعمل لها factorielle. donc كي باش نعمل لها factorielle، ال module نتاعي شنو باش يرجع لي؟ زعما ال module نتاعي باش يرجع لي entier، d'accord؟ على خاطر كيما تعرفوا ال factorielle d'un entier est un entier، d'accord؟ ما ينجمش يكون غير، معناها مش باش يكون بال virgule ولا حاجه، خاطر ال factorielle هو multiplication تاع des entiers، donc résultat باش تكون لي un entier. donc هوني باش نحط entier début. باهي، ايش باش نعمل انا تو لهنا؟ يلا، كيفاش نعملوا factorielle؟ مش نجيو نقولوا هو ال factorielle كما كان يحكي هو هنا، قال لك راهو اذا كان ال n نتاعي مثلا، ال factorielle de 3 هو شكون؟ هو 3 fois 2 fois 1، هكا ولا؟ وهذا oui، تنجم تكتب entier long، تنجم تكتب entier long. وهذا هو كان تلاحظوا هو ال i اللي هو يمشي لي منين؟ يمشي لي من واحد لثلاثة، d'accord؟ donc لهنا ال i نتاعي هذايا شنو حكايتها؟ كيفاش باش تنجم تمشي من واحد لثلاثة؟ donc يلزمني لهنا حسب ما نعرفوا شنو الحاجة اللي باش تحول لي ال i وتقدم لي ال i؟ هي ال boucle pour نتاعي، bravo. donc نجي نقولوا لهنا pour i de 1 à n faire. شنو باش نجي نعمل انا لهنا؟ باش نجي نقول له عندي variable باش نسميه f. مسيو، من بعد نقولوا f reçoit f fois i. oui، bravo. Donc ال f نتاعي باش نحط فيها لهنا الواحد، وبعد نجي نقول له f reçoit f fois i. D'accord. بعد نجي نقول له لهنا fin pour. هذا ال module نتاعي fact. ونجي نقول له bien sûr هنا il faut pas oublier retourner f باش يرجع لي ال f، ونجي نقول له fin. يلا اذا نعملوا exécution à la main مع بعضنا. ال f نتاعي initialement شنو فيها؟ فيها واحد. باهي. وال i نتاعي initialement شنو فيها؟ فيها واحد. Donc شنو باش نجي نقول له انا لهنا؟ يلا نمشي لل boucle pour نتاعي هنا، باش نجي ندخل هنا ال f نتاعي جديده باش نحط فيها ال f القديمه اللي هي واحد fois شكون؟ Fois i اللي هي واحد، واحد fois واحد. باهي. ونجي نطلع نعاود نقدم ال i باش نردها اثنين، من بعد ندخل لل traitement باش نولي واحد fois واحد fois اثنين. D'accord. نجي نخرج من ال boucle pour باش نعاود نقدم خاطر ال n نتاعي لهنا égale 3. Donc وقتاش تقف ال boucle pour نتاعي؟ تقف وقت اللي ال i نتاعي تخلط لل n، ال n نتاعي هي 3 وال i نتاعي توا ولات لي 3، وباش نجي ندخل لل traitement نتاعي توا باش ن exécuter ونجي نضرب في 3. واضح؟ نجي tester لهنا في ال boucle pour est-ce que نخرج من ال boucle pour ولا لا؟ Bien sûr لهنا il va quitter ال boucle pour نتاعنا. واضح؟ Donc باش يخرج ال boucle pour وباش يرجع لي لهنا شكون؟ واحد fois واحد fois اثنين fois ثلاثة. تلاحظوش لهنا يا جماعة انه عندي واحد fois واحد زايد على خاطر انا جيت initialisé هذا بواحد. Donc هذا نجمو نبداوه منين؟ من deux. برافو. نجمو نبداوه directement من deux. هكاكا كيفاش يولي ال traitement نتاعي؟ ال traitement نتاعي يولي هكا، ال i نتاعي تبدا من اثنين، ال f نتاعي باش نحط فيها ال f القديمه اللي هي واحد fois شكون؟ Fois اثنين. Donc تولي هكا. وزيد يعاود يقال يجي لهنا test يقول ال i نتاعي هل خلطت لل n ولا لا، باش يلقى لي ال i نتاعي ما خلطتش لل n. Donc شنو باش يعمل؟ باش يعاود يطلع يقدم ال i ويردها 3، ويجي يدخل لل traitement ال f جديده باش تولي ال f القديمه اللي هي هذه باش يضربها في شكون؟ باش يضربها في 3. D'accord. ومن بعد يجي يعمل fin pour، يخرج من ال boucle pour لهنا، يسال روحه هل يخرج من boucle pour؟ اي. علاش؟ خاطر ال i نتاعي égale لل n. Donc ال i égale لل n، donc باش يخرج من ال boucle pour نتاعو باش ي retourner لهنا ال f. هل واضح ال module هذا ولا لا؟ واضح هاي. واضح شباب. Monsieur ال factorielle ديما تخدم بال méthode هذه. اي هكا هو كان هادي ما عندنا حتى méthode. ما نحبش نقول لك احفظ، اما انا تو قاعد نعمل لك في exécution à la main باش انت ت capter ها. من نحبش مش نحفظ، اما juste عجبتني méthode. صحيح، capter كهو سهله. Donc نجي لهنا انا تو déjà انا عملنا exécution à la main المره الاولى ولقينا اللي عندنا ضرب زايد، donc ولينا optimisé نا اكثر، دورنا ال boucle بال deux ما عادش من un، فهمت؟ Donc هكاك ديما optimiser le maximum possible، optimiser الياس العبيدي optimisation normalement. يلا ماذا سنفعل هذه الليلة؟ باش نكملوا l'exercice هذايا. Donc, utiliser la fonction fact pour écrire l'algorithme d'une fonction somme qui permet de calculer la somme S suivante avec n, un entier impair. باهي، هنا شنو قال شباب؟ شكون ينجم يفهمني ويوضح لي vu que انا الغالب ما نفهمش français، فسروا لي شنو معناتها فاش قاعد يحكي. سيماء، تفضل يا سيماء. غفران. باش نعملوا ال somme تاع باش نستعملوا ال fonction fact باش نعملوا بها ال somme، ويلزم فما condition على ال n اللي هي نعملوها impair. برافو غفران، برافو برافو. باهي، مادام عندي condition على ال n، donc شنو باش تستعمل؟ Répéter jusqu'à. Good job دارين. Donc عندي contrôle de saisie، donc باش نعمل répéter jusqu'à. D'accord. Donc, et il nous a dit ici, utiliser la fonction fact. Déjà, هذه. Pour écrire l'algorithme d'une fonction somme، باش تكتب لي l'algorithme تاع fonction اسمها somme. باهي، شنو باش تعمل هال somme هذا؟ Qui permet de calculer la somme S suivante avec n entier impair. Donc لهنا قال لي راهو باش يعمل ال somme مع شكون؟ يلا. مسيو، باش يعمل ال somme متاع شنية؟ متاع ال n؟ باش شوف شنو باش يعمل هو لهنا. باش يدخل un entier اسمه n، d'accord؟ ايه، ها شنو باش يعمل؟ باش يدخل un entier اسمه n، entier اسمه n اللي هو veut dire هو le nombre des fois اللي باش يعمل بيه ال factorielle، nombre des fois ولا nombre des fois ولا nombre des sommes اللي باش يعملها، معناها nombre تاع les sommes اللي باش يعملها. اش معناها؟ معناها انا كي يجي لهنا عندي S، اذا ناخذ exemple واضح واضح، S يجي يقول لي لهنا هكا ال S نتاعي باش نحط فيها شنو؟ واحد مع 1/3 factorielle مع 1/5 factorielle مع 1/7 factorielle إلى آخره، 1/n factorielle، d'accord؟ هو ال n نتاعي هذا هو عدد هذا donné par l'utilisateur، هكا ولا؟ ب est-ce que عليه contrôle de saisie هذا ال n؟ اي، لازم. أي يعني. Impair. Non. كيفاش؟ Pas de Non. Contrôle. هات نقول لكم علاش. ب هو شنو قال هنا؟ هو شنو قال؟ دقيقة بربي شباب. لحظة break. اسمع، خليهم عندك هذوما. بربي سامحوني يا جماعة، يا أخي الصوت ضعيف عندكم ولا كان عندي؟ كان عندك ألفة. لا لا، ça va عندنا. اخرج وعاود. أي، تو نخرج نعاود ندخل. اي، تسمع فيا هكا يا ألف؟ تسمع مليحة؟ اي، نسمع فيك مسيو. ايه، donc علاش قلت لكم pas de contrôle de saisie لهنا؟ هو اظن لي هو شنو باش يعمل؟ باش يدخل n، d'accord؟ ومن بعد شنو باش يعمل؟ باش ي parcourir هذه وهذه وهذه، هو باش يعمل contrôle على هذوما. هاو contrôle هنا. قولوا لي كيفاش مسيو؟ باهي، هو لهنا باش يخلي boucle pour تمشي، معناها ال i نتاعي باش تمشي من وين؟ باش تمشي من واحد حتى لل n. وشنو باش يعمل؟ وهو ماشي ال i ما هو باش ياخذ كان ال impair. Les impairs، وهو ماشي ال i ما باش ياخذ كان les impairs، d'accord؟ حتى لين ياخذ لل n. معناها ال n انا réellement je m'en fous منها، ما عنديش عليها contrôle. اللي عندي عليه contrôle هو هذا. The fact اني ال boucle pour نتاعي قاعده تقدم وال i نتاعي قاعده تقدم، راني انا باش نعمل contrôle على كال i نتاعي هذيك. عاش كان فهمتوني ولا؟ Non. مسيو، بربي تنجم تعاود؟ Bien sûr، نعاود. باهي، répéter jusqu'à تفهم ولا لهنا. باهي donc ماذا قلنا؟ قلنا انه هذا انا شوفوا محليني عندي شعار هكا هابط. باهي donc وهذا نهج، النهج هذا فيه ديار، الديار هذوما مرقمين من 1 2 3 4 5 6 7، فما n دار في النهج هذا. D'accord. الياس العبيدي باش يمشي يدق على البيبان اللي هما impairs، اناهم اللي باش يدق عليهم، باش يدق على هذا، هذا لا، هذا، هذا لا، هذا، هذا لا، هذا الى اخره. باهي لهنا شنو هو ال condition اللي عندي؟ ال condition اللي عندي انه انا هذا اللي هو انا هو ال i اللي باش ننقز كل مره على valeur على valeur على valeur et je vais faire le traitement que على les valeurs اللي خذاتهم ال i وهما شباهم impair. شنو وقيل؟ ايه واضح واضح مسيو، واضح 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 سهل. انا باش نتكلم انس تفضلي، خاطر انس رفعت يديها يا اسراء، مرجع رفع يديك. Oui انس تفضل. نجم نبدلو ال pas نتاع ال for. به انت مشكل في صوتك مش واضح بالباهي. باهي vas-y. انا عندي question، ال pour نجمو نبدلو ال pas نتاعها؟ ال pour نجمو نبدلو ال pas نتاعها، oui نجمو نعملوها توخر ال boucle pour، نجمو نعملوها تقدم par deux، نجمو نعملوها تقدم par trois، كيما نحبو. كيفاش معني نبدلو ال pas؟ نعم؟ كيفاش نبدلو ال pas؟ لازم تعمل entre parenthèses pas plus deux، كنا ديما نعملو pas moins un باش يمشي بالمؤخر. اما علاش تعمل فيها الحكايه دي؟ Tu t'en fous. Bon OK je m'en fous منها الحكايه دي. Donc نمشيو، انت فهمتك اش تحب تعمل، تحب تبدا من الواحد وتبدا ديما تزيد بالزوز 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 بالزوز. ها؟ ايه هذاك هو معناها. باهي كلامك صحيح ونجمو نعملو كيكا عام اختانا من المشاكل. مسيو مش هكاك يولي خير من انه نحط ال condition تاع ال impair وحدها. نحبو نخدمو كيكا، نخدمو كيكا، ما فما حتى اشكال. ما هو ديما نلوجو في الاسهل. صحيح صحيح كلامكم صحيح، ومحلاكم بالرسمي محلاكم على الاخر، وليتوا تخموا في الطريقه ال optimale. يا ودي زايد وليداتي بري عرفتك اللي think ما عادش اللي يطلع بيدي optimisation، وليتوا انتوما optimisation. باهي nice والله نفرح والله c'est bien. باهي ها شنو نعملوا مالا في ال cas هذايا؟ في ال cas هذه on évite d'utiliser ال boucle pour، on utilise ال répéter. D'accord؟ وليو نينيسياليزيو، اجي نقول لكم كيفاش نخدموه. وليو نينيسياليزيو، معناها نحنا شنو نعرفوا؟ نعرفوا اللي ال boucle pour كي نخدموها هكايا pour i de 1 à n faire هكا ولا نجيو نعملو هكا وبعد نقولوا fin pour، وكي باش نكونفيرتي boucle pour لل répéter نجي نقول ال i نتاعي initialisé بالصفر، ونجي نقولوا لهنا répéter i reçoit i plus 1 jusqu'à شنو ال i نتاعي تخلط لل n. لهنا في ال cas هذه au lieu باش نعمل plus 2 شنو نعمل plus 1 شنو نعمل plus 2. اجا نخدموا بال répéter بالطريقه هذه، اش رايك؟ انا مش ال i لازمها تبدا initialisée في ال un بال un. اي مش باش نعمل i initialisée بال un، انا باش نعمل ال s initialisée بال un. مسيو علاش بدينا بال i بال un مش بال zéro؟ خاطر ضرب، خاطر ضرب يعني ال un ما يغير في شيء، معناه نضربه في ال un ما يغير شيء. اي هي ça va شكرا. لحظه تعطيش معلومه كيكه، لحظه كيفاش دارين اش تقصد؟ طب احنا باش نعملوا ال somme على علاش initialisée في ال un؟ خاطر نحن on va prendre en considération هذا. فهمت. مش المعلومه اللي عطيتها انت، المعلومه اللي عطيتها انت غلطه. أنا هي مسيو. لا مش مريم، دارين. اي أنا هي، كيفاش فسرها لي؟ المعلومة الغلطة اللي قالتها هي خاطر ثم ضرب. اي ما فما حتى ضرب لهنا. لهنا initialisينا بال 1 tout simplement pour garder le premier élément. Le premier valeur. باش من بعد نولي نحسب من هذا. هاو شنو نجي نعمل انا لهنا؟ نجي زاد هذه initialisيها بال 1. لازمني initialisيها بال 1 هذه. هذه initialisيها بال 1 باش نولي نقدم ال i، هي déjà فيها 1، باش تولي لي 2. ال S نتاعي déjà فيها 1، تو باش نولي نخدم شكون؟ S reçoit S plus 1 sur I. Fact de I وشنو؟ Fact I. وكا هذه هي. ما فهمتهاش انا. Bien sûr، لحظة برك نعاود لك. Est-ce que فهمت علاش باش نستعملوا répéter ماناش باش نستعملوا boucle pour؟ لا زاد. باهي، باش نستعملوا répéter ماناش باش نستعملوا boucle pour، علاش؟ خاطرنا نحبوا نmodifiو في الخطوة نتاعنا. اي باش direct نستعملوا ال impair ك condition. صحيت، برافو. باهي، هذيك فهمتها، اما على les conditions initiales اللي بدينا فيهم ما فهمتش. باهي، اذا خلينا نخدموها نحن هنا fonction ça باش تاخذ en valeur ال n اللي هو de type entier، اللي باش يرجع لي هنا entier. واضح؟ باش نجي لهنا نقول له début، شنو باش نعمل له لهنا ال début نتاعي؟ يلا. S reçoit. S reçoit. S نتاعي باش نحط فيها لهنا واحد، وال i نتاعي باش نحط فيها لهنا واحد. باش نجي نقول له لهنا répéter، نجي لهنا نقول له i reçoit i plus 1 plus 2، سامحني، i نتاعي reçoit i plus 2 jusqu'à i égale à n. Jusqu'à شنو؟ I égale à n. برافو. نعمل ال somme. Donc لهنا شنو باش نجيو نعملو؟ باش نحطو ال S نتاعنا reçoit S plus شكون؟ ال fact de شكون؟ De i jusqu'à. Monsieur، مش 1 sur fact؟ صحيت. اي اللي سامحوني، جاني تليفون مهمشني شوي. Donc jusqu'à شنو؟ ال i نتاعي تخلط لل n. ولا نعملوها supérieur à n، supérieur à n. مش normalement يوقف كي تبدا 1؟ اي كيف كيف، فهمت كيف. Supérieur égal à n، d'accord. Monsieur. Oui سلام. Monsieur، علاش ال S عملناها 1 من الأول؟ باهي، ال S عملناها 1، اش نقول لك علاش؟ يعني خلينا نعملوا l'exécution à la main تو تفهموا برشا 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 برشا. باهي. مش بدينا بال un على خاطر هو déjà طالب منه باش يبدا ال somme من ال un، بعديك ال factorielle نتاع un sur. صحيت، برافو، هذيك هي الحكايه. هاو علاش. اجي نجي لهنا نحط لك ال S نتاعي، اجي نحط لك ال S نتاعي، S نتاعي حطيت فيها واحد من الاول، وال i نتاعي حطيت فيها واحد من الاول. كي دخلت ال répéter قدمت ال i رديتها ثلاثة. توا جيت قلت ال S نتاعي جديدة باش تاخذ ال S القديمة اللي هي واحد plus شكون؟ Plus 1 sur factorielle de شكون؟ De i، اللي هي هاك، صح ولا؟ ال i وال n نتاعي لهنا، il faut pas oublier ال n نتاعي هنا باش نحطها مثلا 10، d'accord. باهي، شنو باش نعمل تو؟ تو باش نجي نطلع لل répéter نتاعي لهنا normalement، هكا ولا؟ مانيش باش نخرج من ال boucle هذا، مش باش نخرج من ال répéter. علاش؟ على خاطر bien sûr هنا on a oublié retourner شباب، ما يلزمناش ننساو retourner، retourner ال S. Donc لهنا كان تلاحظوا اني المره الاولى كي هبطت زدتها هذيا jusqu'à i supérieur égal n، باش نطلع توا ونقدم ال i بالزوز، donc تولي لي خمس، صحيح ولا؟ Donc شنو باش نعمل توا؟ ال S القديمه اللي هي هذيا باش نزيدها شكون؟ ال 1 sur factorielle de i. 1 sur factorielle de i، ال i نتاعي اللي هي شكوني؟ هي 5، donc factorielle de 5 plus. نخرج من ال i، نخرج من هنا ولا ما نخرجش؟ على خاطر ال i نتاعي مازالت ما فاتتش الخمسه، donc باش نعاود نطلع ونقدم ال i باش نردها 7. Donc توا ال S نتاعي القديمه اللي هي هذه باش نزيدها 1 sur هكا plus شنو؟ نزيد نطلع هنا ونقدم ال i باش نردها 9. باش نجي لهنا ال S نتاعي reçoit S plus 1 sur factorielle de كذا كذا، 1 sur factorielle de 9، d'accord؟ Donc شنو اللي قاعد تزيد فيه بعد ال S اللي عطيها لنا هو؟ ما فهمتش. كيفاه؟ طبعا احنا مش صحيح عملنا ال somme متاع S وال un plus ال factorielle متاع ال n، فهمتش شنو تزيد فيه بجنبه. لحظة لحظة بالله، دقيقة برك. هذيك مسيو يعمل في exécution à la main، يعني هو زاد حاجات من عنده في عوض ال n اللي عطاها l'exercice، هو حط n اخرى وكي باش يكمل بها للاخر، يعني باش نفهموا به. اه فهمت، merci. De rien. بربي message نسألكم، شكون اللي فهمني عليه نعملو في ال un sur trois ذيك ال factorielle؟ مش فهمتها، هو سؤال تافه. على خاطر هو في l'exercice، يعني في l'exercice طلب منا انه احنا باش نعملو ال somme باش تبدا من الاول من ال un ومن بعد من ال un sur ال factorielle. اه فهمت. يعني مثال شو ما هو عطانا n. اي فهمت، ما عطالي في ال données، فهمت، ما قريتش ال données بالباهي، فهمتك. فهمت. يعيشك. De rien. هاي أستاذة مريم، هاي مريم على فكرة تقرأ عندي من وقتاش؟ مريم تقرأ عندي من أول groupe في أوت. هاي good. به لا مانيش عامل live، مانيش عامل live. الجماعة قالوا لي ماشي بالهم باش نعمل live، ليه مانيش عامل live؟ خاطرني خلطت مأخر شوية plus ou moins، donc ما ركحتش روحي لل live مدام سمية. Donc وليت بعثت ال lien للجماعة اللي حضروا، اللي الجماعة اللي في ال groupe هذاك نتاع ال live، donc حسيلو به. Donc يلا نكملوا. هاي ما عملتش live، juste حبيت هكا نتفرغ بكم انتوما وليداتي. هاي برا. Donc وين السؤال بالضبط؟ وين السؤال؟ طب فين السؤال؟ سو اني كنت باش نسألك انا، ça va مريم فهمتني الفاصل. يلا خير مريم، عم جيت تقري معايا ان شاء الله. اني ما كنتش مركزة، انت فاش ايه فهمتني اني ديك exécution manuelle نعمل فيها. باهي OK بريقلي. شكون خذا 20 فيكم؟ فما حد خذا 20؟ مازلنا نعدو مسيو. باهي OK. Donc انا خذيت 19 monsieur. Bravo bravo، جاوك باهي تبارك الله عليك. باهي donc مسيو انا خديت 18. 18 هكا هو. اسمع 18 شويه. حب monsieur pratique خاطر مش اول مره، اما جينا سهله الحقيقه. باهي OK باهي. حبكم تاخذوا في الباك ان شاء الله كيك قدرة ربي. باهي شوف لهنا توا خليني توا باش نخلطكم le point باش تعرفوا أهمية l'exécution à la main. D'accord؟ باش نخلطكم توا ال state باش نشرقوا بغلطة ونحبكم تركزوا معايا بالباهي. D'accord؟ باهي شوف ال i نتاعي وين خلطت. شباب ال i نتاعي يوصل وين خلطت؟ لل neuf. باهي خلطت لل neuf. تو باش نهبط لهنا نتستي، هل نخرج انا من ال boucle نتاعي؟ لا ما نخرجش. لا ما نخرجش خاطر هي مازالت ما وصلتش ال i. Voilà donc باش نعاود نطلع هنا ونقدم ال i نتاعي هكا ولا باش تولي قداش؟ باش تولي 10. تولي 11. 11. وباش يجي يحسب ال factorielle نتاع ال 11. لا مال. ريتها؟ اجا لنا ذوق البنة، هذه غلطة. كيفاش نصلحوا الغلطة هذه؟ شكون ولد امه ولا بنت امها يتفضل ولا تتفضل، ولا عنده الجرأة ولا عندها الجرأة. والحكاية هذه باش نعطي عليها plus 10. تعرفوا عاد معناها plus 10. انا تخلي عندك، انا تخلي عندك لحظة عاد، لحظة خلينا نعمل تفسير عاد. plus 10 plus 10 اصلا معناها au lieu باش تخلص 40 دينار ولي تخلص 30 دينار. ترجي déjà مستوى فهمناها ملي قلت plus 10. كلكم اذان صاغيه. يلا بابا الغالي نحبكم تجاوبوني على هذه، كيفاش نفرقوها، كيفاش نحلوها. شو ولح في ايديكم 3 دقائق، واللي يحب يشارك يهز يديه. عندي صالحة كهو يحب plus 10. بعد 3 دقائق نشوف شكون يشارك. أنا ماغي شكون باخ شكون اخ كهو 3 كهو 3 كهو شجاعين 4 5 كهو يا معلم من 25 5 برا تقوى زادتها. شكون اخر؟ اي كهو به فما بداية الشجاعة. مسيو راني انا راني ما خلطت على حد شيء، خلطت عليهم كان هما هايجين وسمعت plus 10 العباد الكل دخلت بعضهم من الاخر. تعمل مزية تعاود ولا نور بطريقة مصغرة شنو هي المطلوب مني بالضبط، خاطر انا من بكري قاعدة نفهم فيك باش تحكي اما فهمتش شنو هي السؤال. حتى انا زاد الله يبارك. ما ركزوا مرة جاي خاطر ولا والله دواها نخليكم هكاك باش تعودوا تركزوا ولا نفسر لهم يا جماعة. فسر لهم مسيو. لا لا مسيو. صحيت مريم صحيت. من قلبك باش تربح. شبيها قالت لي هذه؟ ما باش انت مرة جاية تركزي. صحيح باش تركز، وخاطر فما concurrence هي تو باش تولي تكثر عليها concurrence مريم، فهمتني؟ يا عاد فيكم هبطوا يديكم الاخرين. يا مسيو قال لي شنو السؤال تنجاوبك انا من الاول. لا تهز يديك عاد مش تجاوبني من الاول. اي بالطبيعة باش نحترم. اي مريم ما عادش تحب تجاوب؟ لا علاش؟ يا عاد levez vos mains اللي حاب يجاوب، اللي حاب يجاوب خليني نفسر. هو شو عملنا نحن لهنا؟ نحن عملنا l'exécution à la main وطلعنا انه ثم élément دخل في ال11. معناها انا شو عملنا نحن من الاول؟ بدينا بالواحد. لا خليني نعاودها لها ماهيش تاخذ برشا وقت. هاي تك تك تيك تاك باش ما نظلمهمش. بالله خلي سخفوني بري واحد. جينا هوني شو عملنا؟ حطينا ال S حطينا فيها واحد، وجينا ال I حطينا فيها واحد، وال N نتاعنا دخلت من هنا فيها 10. قلنا دخلنا بال répéter وقلنا ال I نتاعنا باش نحطوا فيها 2، donc ال I نتاعنا باش نقدموها ما عادش باش تولي واحد، باش تولي لي لهنا 2 3 plutôt، خاطر ال I القديمة plus 2 ولات 3 ب. donc جينا قلنا هنا ال S نتاعنا القديمة اللي هي هذايا باش نزيدوها شنو؟ نزيدوها 1 factorielle de I، معناها 1 3 factorielle. نخرج من هنا ولا ما نخرجش؟ لا ما نخرجش. علاش؟ على خاطر ال I نتاعي فيها 3 مازالت ما فاتتش ولا égale لل10، donc باش تقدم شكون؟ باش تقدم ال boucle نتاعي هذايا. donc باش تدخل، باش عاود تدخل encore une fois باش تقدم ال I. donc ال I نتاعي باش تولي لي 5. donc نجي لهنا ال S نتاعي باش تزيدها شكون؟ باش تزيدها 1 5 factorielle هكا ولا؟ و donc شو يصير لهنا؟ باش تجي نقول له jusqu'à ال I نتاعي supérieur ou égal n. donc لي donc شنو باش يصير؟ باش نعاود ال I نتاعي باش نقدمها باش تولي لي لهنا 7 ب، على خاطرني عاودت donc باش تولي plus voilà plus 10 خليها هاي فك عليها. donc باش نجي لهنا شنو باش نعمل هنا؟ باش نجي نعاود نقدم encore une fois، باش نجي لهنا باش نحسب ال factorielle نتاع هذا باش تولي 1 sur 7 factorielle، ومن بعد باش يقعد يعاود 1 sur 9 factorielle، وباش يجي لهنا est-ce que يخرج من ال boucle ولا ما يخرجش وقت ال I égale 9؟ لا ماهوش باش يخرج. donc باش يعاود يقدم ال I باش تولي له لهنا 11. مادام ولات له 11 donc باش يحسب ال factorielle نتاع 1 11 fact، واللي هذه حاجة ياسر غلطه، معناها ما طلبهاش مني على خاطر ال n نتاعي maximum 10. كيفاش نجم ن éviter ال problème هذا؟ هذا هو السؤال، واللي جاوبني عنده plus 10. يلا واي كثرة اليديات تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. باهي علاء الدين. اي مسيو، نعملو في عوض jusqu'à من ال i لل n، نعملوها من ال i لل n moins trois ولا moins trois. كيفاه؟ معناه في ال répéter répéter من ال i jusqu'à n moins trois supérieur à n moins trois. غلط علول. باهي عليه هبطي بيك انسحب. سي تبدا تسيق فينا. اوه اي هكاك صحيح. هاي تقوى، وين تقوى؟ هبطت ايديها. باهي هاي مسيو، تنجم تقول لنا وين بالضبط يعني باش نغير؟ لا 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 يا معلم تبارك الله، فما concurrence، فما 12 personnes هذه دير. تقوى فيسع تقوى، ما عندكش ميكرو ليه ليك ربي. باهي ها باش نعطيك plus 10. تقوى اشري ميكرو. باهي الحصة الجاية تجيني بالميكرو. تقوى عندكش PC؟ plus مليون. باهي هذه قال لي ما عنديش PC plus مليون. nice تكتيك الولد هذا. فاتن غالطة. باهي تقوى c'est bon baisse tes mains. باهي شكون؟ عبير. اي ولا عبير خليك في الاخر، خليك. نور الهدى، نحب نسمع اللي ما سمعتهمش عندي برشا. بولي في نور الهدى. يلا يا نور. باش نعملو inférieur à n. غلط يا نور، bye bye. ب أنس. عنده i supérieur strictement. شنو هو؟ i تولي supérieur strictement معناها نحكي. غلط. باهي bye bye أنس. باهي توا قعدوا الكعبات اللي ديما يشاركوا. ال concurrence بدات تقوى. يلا إسراء. ومنهم كعبات حجر الواد، يعني مريم وعبير ودرة، حجر الواد هذوما نسميهم. برا عبير. اي لا مش عبير، إسراء سامحني قلت. باهي مسيو، نعملو في ال S reçoit هذيك S reçoit S plus 1 factorielle i moins 1. S reçoit S plus factorielle i moins 1. لا غلط. باهي bye bye. صليح. يلا يا هيا بابا الغالي. والله نعش حافة i supérieur égal n moins 2. لا بابا الغالي bye bye bye. به قعدوا لي 5 فتيات وذكر. يلا يا مسيو، يا رجال، يا ريان. monsieur jusqu'à i supérieur égal n moins 1. غلط ريان. Jusqu'à i supérieur égal à n moins n plus 1 moins 2. غلط. باهي. نفس n moins 1. بالله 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 اخرجوا شوية، ما كان نحكي راني اخرجوا منها الحكاية هذيك شوية. باهي دارين. I reçoit i plus 1. غلط اكيد. i plus 1 لهنا. لا غلط. 4 فتيات خارقات قالت. قصي برا. monsieur i تبدا بال zéro. i تبدا بايش؟ zéro. غلط. باهي در. مسيو عندي فكرة أنا من 10 ظهري ما عندهاش حتى علاقة. باهي هي في ال ligne متاع jusqu'à كان ليه هكا باش نذكر. لحظة لحظة سي خليني نحل كتاب على فاتن. فاتن وينو التابلو لهنا؟ أخي عندنا تابلو يا فاتن؟ يا فاتن يا ربي يا قلبي. باهي بري ارجع لي يا دري. مسيو سألتك est-ce que في ال ligne اللي فيه jusqu'à ولا؟ اسمع انت ما كان تحب تطيحني على راسي. لا لا ما عرفتش ما فهمتش نفوق. قل لي انا نعرف كان الجواب هكا هو. يا مسيو باش نكرم يدي بلحيتي بيدي كان. يا بنتي قل لي كيما الجماعة الكل امشي. ما غيرك يستنى مازالوا 3 راه معلمية يستنوا امشي. ايوه جاتني فكرة juste i moins un تولي. شكون؟ i moins un. i moins un oui. وين في jusqu'à. ديما اللي قلت لك اخرج ب jusqu'à كهو وين فات كرتوشتك هاي. يلا يا نور. نور groupe 4. مريم groupe. لحظة خليني نعرف بيكم عاد انتم توا الثلاثي المعلمية توا. لحظة نور groupe 4 she's a future software engineer. مريم groupe 1 وعبير groupe 2. donc تتفضل المدام نور. ميرسي. باهي مسيو انا je pense انه ما فماش تغيير واحد، فما زوز تغييرات. الله امشي. باهي ابعدنا من jusqu'à، دخلناش فيها jusqu'à. السطر اللي قبل jusqu'à ال S reçoit S plus 1 على factorielle i. انا نقول انها تولي S reçoit، اسمعني للاخر monsieur، S reçoit S moins 1 factorielle i plus 1. وفما تغيير اخر، لحظه خلينا نكمل. فما تغيير اخر في السطر نتاع اللي قبله ال i reçoit i plus 2. هاي ما نعرفش شنو التغيير فيه السطر هذاك، ما فما حاجه لازمها تتبدل في ال i. يعطيك الصحه يا نور mais غلط. بارك الله فيك. مجهود محترم اما غلط. يلا عبيري. عسلامة مسيو. اهلا اهلا وسهلا. ça va؟ في وينك؟ عندي برشا ما قريتكش. والله يا مسيو كنت مريضة. اللطف عليك. باهي زيدني في صوتك زيد. مسيو في بالي باش نزيدو condition si. لا لا اسمع، لو فضيحة كانوا تلامذتي ما يطلعوهاش هذه، يعني نمشي ننتحر انا. تحبوني نقتل روحي؟ لا لا مسيو. باهي انا محالة c'est un peu compliqué، مش نقتل عليها روحي، اما باهي كم غلطة si عبير، I'm so sorry غلطة. مسيو مسيو مازالت مريم مسكينة بكري تستنى فينا. يلا مريم. مسيو راهو ينجم يكون برا البيت غلط، راهو عادي. باهي برا مريم. انا عندي فيها زوز تغييرات، زوز تغييرات فصلتهم زوز، اما انا باش نحطهم زوز مع بعض. كيفاه؟ باهي قبل ما نبدا في ال somme، هما زوز تغييرات صحيح. قبل ما نبدا في ال somme لازمني نعمل ال condition على ال n. اذا كان ال n قلت محليها الكلمه، قلت قبل ما نبدا في ال somme فرحت قلبي عمل لك بق بق. يا اخي من بعد يعني يعني خليتك اخر واحده زعما مش بيري بتصلح. شو مش خاطر بعد في ال i، هي ما هي ال i تتحرك على حسب ال n، يعني اذا كان اي المشكل وين؟ المشكل وين؟ شكون اللي قاعد ي dépasse يعمل في dépassement؟ هو ال i. يرحم والدين والديك. donc ال i شي لازمني نعمل له؟ ال i لازمني نحبسه، لازمني نعمل له condition على ال compteur نتاعو. لا اله الا الله. باهي يا نادين، شكون تحكي؟ باي باي يا مريم، I'm sorry. So juste ما عادش جتني فكرة من بعد كلي متردة شوية، متردة برشا. هذا كله محلاه، راهو ريتو اللي قاعد يصير توا محلاه على الاخر، خاطركم قاعدين تخدموا في مخاخكم، ماكمش قاعدين تاخذوا في معلومه كيكه. Donc c'est très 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 bien, c'est très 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 touchant. باهي، vas-y مريم، انا نادين. مسيو، قبل répéter نعملو trouve false من بعد كيكا. غلطة غلطة باس غلطة. هما راهم زوز تغييرات. وراه في الاخر باش تطلع حاجة تافهة. والله صحيح. برا يا نور. مسيو، ما نعرفش، هذه مريم عطاتني فكره والله اعلم، parce que انت رفضتها فكرتها complètement. ما عندي فكره في حكايه ال condition d'arrêt هذه. علاش نحن مسيو ما نردوش ال compteur اللي يا ربي معناها يوقف بشوي؟ لا، باش تطير الفكره، c'est bon. معناها توقف في ال n moins un، معناها ما يوصلش لل10 complètement، يوقف وقت اللي يوصل لاخر nombre impair قبل ال 10. وغالطة يا نور إجابتك، وبارك الله فيك في مجهودك، أما غلطة. والله يا ايش. علاش مش jusqu'à توفى قبل؟ مش صحيحة فكرتها. ايش باش نقول لك؟ صحيحة فكرتها، بس آخر nombre impair قبل. الكلام اللي يوجعك خير من الكلام اللي يوجعك ويبكيك، هذيك حسيلو خير من اللي يمنيك وهو غلط، حسيل مش مشكل. نعملو j reçoit i moins un على j. باهي. معناها هي حطت compteur واحد اخر على ال j. يا نور، عاود قلت. باهي مسيو، باش نعاود لك. حبيت نقول لك نعملوا condition d'arrêt على ال compteur i يوقف وقت اللي نحن مش دخلنا في ال somme ال n 10. علاش هو ما يوقفش حتى كشي ال compteur يوفى لاخر nombre impair قبل ال 10؟ ونحن نعرفوا لاخر nombre impair قبل ال 10 هو ال 9. Donc ال compteur يوفى وقت اللي يوفى les nombres impairs اللي تحت ال 10. باهي، ناخذ 19 المهيب. ناخذ 20. باهي، ال n نتاعي 20. باش توقف في 19. معناها نوقفوا في 19 exactement، ديما نوقفوا ال nombre قبل. اذا كان ناخذها 19 باش توقف في 18. 3 5 7. لا مريم، انا رانا انا نقصد زاده نوقفوا هكا هو، فهمت؟ معناها اذا كان احنا حطينا لها 19 باش توفى في 17، ماهيش باش توفى في 18، فهمت؟ معناها نقتصروا على nombre impair هكا هو. Supérieur égal. باهي باهي. مش باهية مسيو، يا صحيحة يا logique صحيح يا مش صحيح. صحيح. اما الفضل الحمد لله انت هي الفكرة. تصفيقة تصفيقة يا نور. Merci merci، عايشكم، ميرسي. فرجك يا صالحي يلزم يا حافظ. لا، كي قلت تصفيقة découpez les micros كله تعملوا هكا. هي انا عملت هنا ما الفضل كلية توينا اللي اقترحت الفكرة تاع ال impair وال pair. الفكرة اما ما كملتش فيها، logique اللي كمل فيها. هي مش يعني logique انا بدا فيها وما كملتهاش. الله غالب. و plus 10 ذهبت في صالح الآنسة الموقرة نور عاشوري. Merci merci merci. Applaudissez. Donc والا يا نعملوا هكاكا يا فما فكرة أخرى. نجي نقولوا لهنا n moins 1 يا directement هذا نينيسياليزيوه بال trois ونجيو هذا نحطوه لهنا وهذا نهبطوه لهنا. وهذه نخلوها n. فهمتوني ولا لا؟ اش صار مسيو؟ باهي. تحسها دخلت بعض شوي. ليه جوابي؟ لا لا لا. هاي افضل باش نعاودو نعملو exécution à la main بهذايا بهكايا. باهي، عندنا لهنا ال S نتاعنا، وعندنا لهنا ال i نتاعنا، وعندنا لهنا ال n نتاعنا. باش نخدموا على n 10 كيما العاده، d'accord. وال i نتاعنا لهنا initialisée باش ال i نتاعنا initialisée ب 3 وال S نتاعنا initialisée بال 1. Donc باش نجي لهنا directement، شنو باش نعمل؟ ال S باش نزيدها شنو؟ نزيدها 1 3 factoriel، ومن بعد نقدم ال i باش نردها قداش؟ 5. 5. بعد نجي tester est-ce que نخرج؟ لا ما نخرج، donc باش نعاود ندخل باش تولي لهنا 1 3 5 factoriel plus نقدم ال i تو مرة أخرى باش تولي لي 7، باش تولي لي 1 5 7 factoriel. نجي tester لهنا بعد ما عملت 7 factoriel باش نقدم شوية 9، ال i نتاعي فاتت هذايا لا، donc باش يعاود يقدم 1 9 factoriel، وباش يجي يقدم هذه باش يردها 11، يجي يشوف لهنا jusqu'à ال i فاتت، اي فاتت، donc ما عادش يقدم، donc يلقى روحه اموره بريك. هذا les deux changements اللي قلت لكم عليهم. انا مسيو علاش بديت من i reçoit 3؟ أنا قلت لك أنا قدمت في ال i لهنا وقلبت هذوما، خاطر بديت بال i، بديت بال i égale reçoit 3 على خاطر أنا أول nombre premier nombre impair، وشنو أول nombre impair بعد أول nombre impair بعد الواحد هو 3، donc بديت به هو على خاطر باش نجي نجمعو directement. يعني هكا ولا شنو؟ مش هكاك كأنك عملت n moins un كي بديت من 3. لا شنو n moins un؟ أنا ما فهمتش علاش بديت من 3، علاش ما بديتش؟ ها باش نقول لك علاش بديت من 3. باهي ال i نتاعي هنا، ما هو ال i S نتاعي فيها واحد. اي شي لازم يكون بعد الواحد؟ مش واحد sur 3 factoriel. باهي وانا جيت لهنا directement دخلت في هذه هك. في ال somme فهمتك. donc يلزم هنا نلقى 3. اي من بعد نقدمها ون tester واب، وقدمها ون tester واب، وقدمها ون tester، فهمت؟ اي واضح. هذه c'est une idée، هذه اللي حبيت عليها انا، حبيت نسمعها بالحق. اذا كان سمعت هذه راني عملت جو اليوم. اما c'est bon، هاي كنور شفعت فيكم كما قلت. بسبب فكرة نور ما فهمتهاش بالباهي الحق. فكرة نور ما فهمتهاش بالباهي. نور قالت juste نجي لهنا نعمل moins un. اخي مش قلت لنا غلطة هذيك من الاول؟ لا ما سمعتش moins un، سمعت i moins un، سمعت i moins deux. حكينا على n moins un زاد راه. في بالي صالح n moins un. سلام. Oui. اهلا بيك. شكون قال n moins un؟ كنا قول برشا قالوا. باهي انا بال traçabilité باش نمشي تو لحظه. عندي فاتن قالت. لا اما فاتن قالت ال i strictement supérieur n moins 1. هنا غلطه يا فاتن. ما هو فما strictement égal في ال clavier. لا لا ما يهمنيش. اي مسيو هي ما فماش strictement égal يعني. لا تعمل لي supérieur و égal. اش كتبت لي هنا فاتن؟ هذه قلت انت. Jusqu'à i n moins supérieur strict في ال clavier ما عنديش. عندها الحق. عندها الحق يا مسيو، معليش نعملوا هذا. صحيح يا قصي، والرد يطول طويل. كيما معاك يا مسيو تهنى. يا قصي بالتليفون بال PC نبعثهم لك monsieur supérieur égal monsieur. ايه هي ما عندهاش PC الطفلة. يا ودي تعمل هكا وهكا. لحظة مسيو خلينا نبعث بالتليفون لحظة. هاي كاو هاي خلينا نتعداو ال problème. هاي ازيك عملنا شوية جو. هاي مسيو كيفاش ال i تفوت ال n يا اخي؟ كيفاش الصليح؟ كيفاش ال i معناتها اكبر او يساوي n؟ ما تجيش ما نعرفش. باهي شوف ولا تعرفش كيفاش نور. هيا مسيو سحبت الفكرة جيت فهمنا يا نور. Plus 10 مش شوية راه. يا نور شككوا في قدراتك توا، وانا وليت انا هاني جيت. انا وليت نشك في قدراتك زاده، خاطر هما شكوا في قدراتك. Donc انا توا نحبك انت تثبت عكس هذا. Donc نحبك تفهم صالح اش تقصد بال n moins 1. اش نقصد بال n moins 1؟ OK. ال n moins 1 نقصد بها اخر nombre نحن نحطوه. باش نعطيك monsieur deux exemples، مثلا نمشي لك على l'exemple اللي عطيته انت 10، ال n نتاعنا 10، donc نحطوا n moins 1 على خاطرو اخر nombre impair موجود في ال boucle اللي عندنا، في ال condition اللي عندنا اللي هي 10. Mais en changement de condition، مثلا 20، معناها نحطوا 20 ماهوش 10، تولي كان باش نعملوا n moins 1 اللي هي 19 زاد يقعد impair. باهي، نبعدوا نحن، نبعدوا. سامحني لحظه صالح، سامحني لحظه، parlez moi ici. اذا كان نحن نبعدوا على ال 20 وال 10 معناها الحاجات ال paires، مثلا حطينا 19، تولي ال condition ما عادش n moins 1، تولي n moins 2، على خاطر وقت لازمنا نوخروا بال deux مش بال un. معناها فكرتك غلطه. احنا حاجتنا condition en général. لا عاد مش اني نفهم، انا مشيت على ال condition تاعك. خاطر ما هي حاسبني على نفس ال condition. ما هي générique، لا ما هي générique. انا نحب نخدم على n pair والا impair. معناها خرجت انا غلطه في الاخر معناها. والله سامحني في الحكايه ما خرجت غلطه، خاطر دي كنت باش نسالك انا déjà وانت ما قصت روحك. كنت نقول لك يا سيدي supposons ال n نتاعنا توا جات impair، كيفاش باش نعمل؟ Normalement هي غاديك. انا مسيو اللي حكيتها وقلت لها اللي هي تنجم تجينا pair، donc وقتها باش تجينا يعني كيفاش؟ يعني باش تجينا impair، يعني presque باش تجينا في الواحد، تجينا في ال 18 والا تجينا في العدد هذاك. باهي، اذا كان انا فكرتي غلطه، شنو هي الفكره معناها؟ ماني قلت، ماني قلت لكم. قبل حتى في فكرة نور، مش normalement كي باش نستعملوا حكاية ال n moins 1 ولا ال n moins 2 نحط ال condition تاع ال n pair ولا impair قبل؟ هي ال condition زاد. Exactement. هنا تولي نولي نفهم، نولي لهنا نفهمكم. اي تولي تقول اذا كان اذا معناها مع تصليحتها هي صحيحه. ماني ما عملتيش دي condition. انا اللي حكيت على ال condition، راهو انا اللي حكيت على ال condition. اسمعني اسمعني بشويه، ال10 باش نعطيها مسيو، مش انا باش نعطيها راه. يا بشوي بشوي بشوي. كل واحد. انا قلت شطر الفكره وهي قالت شطر الفكره، وما ياخوها حد ال10. شبيكم يا اخي؟ خذوها. لحظه لحظه. مسيو خذها ال10 يا مسيو. ليه ليه؟ لحظه، والله اسمع. لا لا، خذها خذها خاطر. والله اسمع اسمع، والله المغزى من هذا مش الفلوس، والله ليه المغزى من هذا مش على الفلوس. انا en général ما قلقنيش. ريتش نحب نعمل انا اول حاجه، نحب من l'objectif هذا اني نخرج من الاعتيادي انه هو اكل لي اقرا وافهم وبالسيف معناتها واكتبوا directement كاو. بالعكس، انتم توا ريت مخكم خدم بالباهي بالباهي بالباهي. خاطر انا نعرف راهو الانسان باش يخدم مخه بالباهي يلزم بالرسمي معناها تمسه في جيبه. À part جيبه هو اصلا ما توصل الحاجه اللي تبدا لازمك، عرفت؟ هو الاختراع، شنو هي ام الاختراع؟ هي الحاجه. Bien sûr، besoin، voilà. Donc انا الحاجه الغلطه اللي عيني عارفه. À part هذايا، à part هذايا condition كي لازم يكون pair ولا impair معناها. À part هذايا، احسن حاجه هما les challenges اللي بالحق معناها مزيانين على الاخر، انه يلزم ترسخ فينا عقليه les challenges، و bien sûr مادام فما challenge راه فما award معناها، فهمت؟ و the award was money معناها، هيك هو. Donc le challenge هو انه انا عطيتكم حاجه وانكم بالحق كنتوا قد ال challenge هذاك، وانا je suis fier بالناس الكل، فرحان بكم على الاخر، d'accord؟ Donc c'est très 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 bien اللي قاعدين تعملوا فيه تو شباب، d'accord؟ به، donc نور عندك لهنا قلت شطر صحيح ومريم قالت شطر صحيح، d'accord؟ Donc نور عندك plus 5 ومريم عندك plus 5، d'accord؟ Merci monsieur. Merci monsieur. عبير كيفاش؟ عندها plus 12 monsieur. Oui. ما تنجمش تجيب condition si على ال n. هو تنجم تجي لهنا باهي، juste تنجم توضح لي فكرة ال si ال condition يا مريم، كيفاش تقصد بها؟ ال condition تولي تتخدم مع ال n من الاول. صحيح. قبل répéter. صحيح. لا bon هاي لا لا لا، مش قبل ال répéter، المهم تتخدم في الوسط. نجم قبل ال répéter ولا في وسط ال répéter. انا في وسط ال répéter، اما احنا باش نفيتي le problème ات وكل شيء، يعني باش يبدا ال répété نتاعنا محلاها وكل شيء، نولي نخدموها قبل وين ظاهره si وكل شيء. Voilà voilà voilà. به اما انا احسن solution اللي نقول لكم عليها هذيا، معناها juste تقلب هذا ما لا تزيد لا si لا حتى شيء. D'accord. يلا صالح. هاي مسيو تو علاش ال i لازم تكون اكبر من ال n؟ دي ما فهمتهاش الوحيد. ال i اكبر من ال n. صالح ايش بيك ما تفهمش معاها هذه الدولة؟ اغزر شوف انا وقتاش باش نقف من ال répétition؟ باش نقف وقت اللي ال i نتاعي ال compteur نتاعي يديباسي ال n. هاك فهمت عليا؟ واضح واضح. يلا problème هاي. Donc عندك نور وعندك مريم plus 3 plus 5 5. ابي مريم انت الشهر اللي فات عندك plus ها؟ مسيو حتى انا ما فاتت عندي plus راه، ما مش مشكل. قد ايه plus عندك؟ 5 وقتها خدمنا على 5 في ال groupe 4. اي جاوك باهي، هادي احسب وفكر وابعث وقول راهو كي تبعث plus قول راهو عندي plus كذا وكذا. انا مكلمها من جماعتي قلت لها ما اسمعوا اللي قالوا. مش الجماعة الكل معناتها باش تقول راهو عندي plus، مقيدكم راهو ردوا بالكم. أمسي والله حتى أنا في ال groupe قلت لي وقتها يعني عندك شهر بلاش ما عادش تفضلك ولا قلت لك دنيا وألفة أنا دخلتهم معناها هنايا. والله قلت لك وقتها. بأمانة أنا راه ريت ال plus اللي نعطيه، ال plus اللي نعطيه على بالحق واحد معناها عمل un effort باش يسولفي problème tout simplement، هذا هو اللي نحبه انا معناها، فهمت؟ مسيو ما عادش تلعب بلا بمشاعر دارين امور فلوس ما تفضلكش معايا. لا لا عادي، المال موجود. نعمل publicité. كيفاه؟ عليا انا وليت ندور ونعمل في publicité ما حكيت اللي فات. اي جاوكم باهي يا ولادي، ربي يبارك لكم. مفيد انتم ماشي كان publicité monsieur. انتم تعرف اذا كان شوف انتم وصلتوا تعملوا في publicité الا ما حسيتوا بالحق ال contenu فاتكم بالباهي tout simplement هكا ولا. Donc حاجة تفرح على الاخر معناها، فهمت؟ هذا مسيو بربي كثر لنا منهم الفازات هذوما، مش حكاية فلوس باش الواحد عرفت ما غر بينا في الاخر قلنا لا، اما باش الواحد يخمم وكاها. يا نور c'est la pédagogie اللي انا قاعد نتبع فيها بالحق معناها، ونعطي راهو plus بالرسمي معناها، وخاطر ريت ما لقيتش والحد ما يعمل فيها راهو في البلايص اللي تحب عليها كل حد ما يعمل فيها. Donc انا لقيت الحاجة اللي باش تموتيفي، donc حاجات كيما هكا déjà معناها ما شاء الله توا بالحق المعلومات اللي خرجت والمخ المخاخه اللي خدمت توا، donc حاجة باهيه برشا معناها. باهي يلا خلينا نخدموا ال problème هذا بعجاله. Donc ال partie l'exercice نتاعنا هذايا اش قالنا على 14 points اللي هو ال problème الكبير. قال لك on se propose d'écrire un programme qui saisit un entier naturel n. بين هنا راكم ما تعرفوش عليا وقتاش باش نقول لكم باش نعطي plus، معناها نحبكم الناس كلنا مركزين 100%. D'accord؟ راه في ال module عملناه اللي فات هذاك ما عملناش التابلو. يعني شو قال لك تابلو؟ قال لك tableau somme des objets. اي somme des objets هو ال somme، somme des objets هو ال somme. ها انا قاعدين نعمل ها هو ال somme، مش ال somme يعني ايام تقصد على TDO locaux. Tableau déclaration des objets. ممكن فهمتك ماشي بالي. اي عندك الحق صحيح، حقك عليا. هنا استعملنا ال f واستعملنا ال i اللي هما deux entiers. ويا درة. مسيو يا خا مش نعمل déclaration على les procédures, les fonctions اللي استعملناهم؟ Bien sûr. أنا عندك ال S، عندك ال I، bien sûr عندك ال fact. ها وين عيطني لها يا در؟ وال n monsieur حطيناها احنا في اللي قبله. كيفاه؟ ال n. أنا جايك يا أنس، لحظة. ال n شبيها؟ ال n ما تحطيش على خاطرها تعديت en paramètre. اللي قبله هاي تعديت لنا. فهمتك. باهي أنس تفضل. باش نسألك l'en-tête نتاع ال fonction saisie. كيفاه أنس؟ L'en-tête نتاع ال fonction somme. أي. علاش حطينا type de résultat entier؟ على خاطر احنا hop là, oui, c'est bien, c'est une bonne remarque. Réel, bravo أنس، برافو بالحق، برافو، مركزة على الآخر على الآخر، وتستحق plus 5 معاهم يا أنس. بالله قيدوا بجاه ربي بجاه ربي بجاه ربي، تو قيد أنا والله ما نقيدهم، لحظة برك. عندك أنس، أنس أنت مازلت ما خلصتش فيفري. اي normalement الجمعة اللي باهي مالا هكا خلص 35. OK عايش. وباللي على فكرة بالنسبة لل paiement راهم الدار يقولوا لي ديما ال paiement d'avance مش par retard. عندك أنس ونور وماري. نور groupe 4. لا لا على plus مش. لا انت منظمة. انت منظمة جاوك باهي. اي باهي انت أنس groupe 4 ها؟ اي groupe 4. هاكا نقيدكم جاوكم باهي. باهي مسيو راهي حكاية ال paiement حكاية بخل، صدقني كل يوم نهزهم باش نمشي بيهم، ونحن مع الادارات في تونس منظمين على الاخر، donc نبقى نلقى صف surtout في سوسه، surtout في سوسة centre، خاطر انا نقرا في سوسة centre بينات باب ال lycée والبوسطه ولا البنكه، صدقني même pas 2 minutes à pied راهو، اما صف ليل على نهار ليل على نهار لين تبخل اصلا والله. تعرف انا مسيو حتى احنا البوسطه ديما معبي وليت نقمر الوقت بالضبط، مثالك الوقت ما فيهوش الوقت اللي نمشي فيه. ريت البوسطه وقتاش تمشيو لها؟ Zone 10 و11. لا 4:30. لا لا معبي على 4:30. صدقني. اما نحكي لك في الشهر، في الشهر. بالرسمي والله 4:30 معبي على الاخر زاده. بالله؟ مسيو وقت تسكير، وقت تسكير العباد الكل تبدا تمشي تمشي، الناس الكل مع بعضها، ما تونسي هذاك هو، الناس الكل تخمم كيف كيف، راهو typique الناس الكل copier-coller. اما مسيو ديما الاغلبية بعد le 5، بعد le 5 تفرغ برشا. اي اسئلة راك حوزوكم مفيد. مسيو كان انا ما عنديش مشكلة في الخلاص، تك تك في لحظة. والله ما عنديش فكرة اقسم بالله، هما جماعة juste يقولوا لي بالله notify تلامذه. باهي. On se propose d'écrire un programme qui saisit un entier naturel n, le n نتاعي ما بين 2 و 20, puis remplit un tableau T par n nombre complexe de la forme A plus BI avec A et B, deux entiers naturels non nuls. Chaque suite d'éléments du tableau T qui ont le même module sera affichée sur une ligne à part. On rappelle que le module d'un nombre complexe de la forme A plus BI est A au carré plus B au carré. Donc, هنا عطاك ال formule نتاعك كيفاش باش تحسب ال module d'un nombre complexe. قال pour réaliser le traitement demandé, on suivra les étapes suivantes. أول حاجة قال لك لازمك تعملها remplir un tableau M par les modules des éléments de T de façon à ce que M de I soit le module du nombre complexe de T de I. D'accord? Donc, هنا عندك انت tableau. هو T de i. T de i نتاعك فيه des chaînes de caractères اللي هما 2 plus 3 i و 2 plus 15 i كذا كذا. وال tableau M باش تحط فيه ال module نتاع هكا 2 plus 3 i. باهي، بعد قال لك بعد ما تعبي لي tableau M، قال لك توا اعمل لي trier simultanément les deux tableaux T et M selon l'ordre décroissant des valeurs du tableau M. D'accord؟ Selon l'ordre décroissant نتاع التابلو نتاعي M. بعد قال لك afficher chaque suite d'éléments du tableau T qui ont le même module sur ligne à part. Donc, قال لك afficher les deux tableaux. Est-ce que c'est bien clair الكلام اللي قاعد يحكي فيه ولا لا؟ بعد شنو قال لك لهنا؟ اش قال لك؟ Donc يحب هنا من بعد يافيشي le programme affichera les lignes suivantes. D'accord؟ واضح مسيو. واضح. Est-ce que فهمتوا l'affichage ولا لسه قبل كل شيء؟ ما انت ما تسيبش afficher من اكبر module لاصغر module. اه اقرا، قال لك afficher chaque suite d'éléments tableau نتاعي T qui ont le même module sur ligne à part. Donc جا لهنا قال لك جا لهنا شنو شاف هذايا ما عنده حتى module كيف كيف وكيف الاخر. بعد جا لهنا قوة في قوة، فما قوة في l'affichage هنا. جا عمل؟ خذا هذايا، خذا ال module نتاعو لهنا ولوج est-ce que فما واحد كيفه ولا لا. اي فما واحد كيفه اللي هو هذا، donc afficher هو والاخر بجنب بعضهم. بعد مشى للي من بعده 17 plus درا قداه deux i، جا خذا هذا، donc يلقاه هو هذاك كيف كيف. Donc جا لهنا 2 plus 15 i، جا لهنا يشوف ال 15.13 que فما حاجه كيفها ولا اي، يلقاه هذا، donc afficha هذا. فهمتوه l'affichage ولا؟ لا مسيو، ما فهمتوش. باهي، شكون اخر ما فهمش ولا شكون فهم؟ Monsieur. Oui. لازم تعاود لنا ال début نتاع l'exercice كامل، خاطر والله ال connexion قصت راه. نعطيك. باهي. قال لك لهنا يا ريان باش تعبي tableau M، d'accord؟ Donc عندك تابلو، قال لك on se propose d'écrire un programme qui saisit entier n puis de remplir un tableau T par un nombre complexe de la forme هذايا. D'accord؟ Donc باش تعبي التابلو نتاعك T، ال forme نتاعو هذا nombre complexe، d'accord؟ A plus BI. بعد قال لك باش تعبي التابلو نتاعك M، ال M شنو فيه؟ فيه ال module نتاع شكون؟ فيه ال module نتاع شكون؟ نتاعك مثلا انت M de 1 فيه ال module نتاع T de 1، فهمت؟ وال M de 2، وال M de 2 فيه ال module نتاع T de 2، وال M de 3 فيها ال module نتاع T de 3 تاع كل case. Bravo ريان. بعد شنو قال لك؟ قال لك باش تعمل له tri les deux tableaux، باش تعملهم tri مع بعض، باش ترتبهم. باهي، ومن بعد شنو قال؟ قال le programme affiche les lignes suivantes، باش يافيشي les lignes suivantes هذوما. باهي، les lignes هذوما اللي باش يافيشيهم لك 23 plus 3 i. علاش وحدها؟ على خاطر ما كيفها حد لهنا في ال module، ال module نتاعها ما كيفو حتى واحد. 23.19 ال module نتاع 23 plus 3 i ماكش تلقاه encore لهنا. وهنا عندك 2 plus 17 i، 2 plus 17 i اللي هو هذايا ال module نتاعو 17.12 مش تلقاه لهنا. Donc باش يافيشي 2 plus 17 i و 17 plus 2 i باش نبدا بعضهم. والاخرى كيف كيف فيما يخص هذايا 2 plus 15 i اللي هي 15.13، 15.13 عندك هذا وهذا كيف كيف، donc شافيشان باش نبدا بعضهم. والاخرى finalement واحده وحده 3.6، donc وحده ما فماش كيف، donc شافيشان وحده. D'accord؟ واضح مسيو. هل ال problème صعيب ولا واضح يا جماعه؟ فهمتوه ولا فهمتوه؟ واضح واضح، فهمناه. باهي، غفران. يا غفران. واضح مسيو، فهمتو. غفران برافو. به هاي ركزوا معايا عاد غفران. هاي مركزة مركزة. برافو. به donc قالت عندي module. Trois. عندنا saisie وال rempli وال tri و l'affichage quatre. عندي ال saisie و l'affichage. نجمو نعملو saisie وال remplir مع بعضهم. نجمو يا ما خاطر ال remplir باش يجينا طويل déjà، خاطر باش يعبي deux tableaux مع بعض، باش يعبي T وال M اللي طولهم n. مسيو بالله نحب نفهم حكاية كيفاش نجمو نعملو saisie و remplir مع بعض، خاطر مانيش فاهمتها. Juste حتى ك exemple صغير فهمتني، مش بالضرورة على الموديل هذا، على ال programme هذا. باهي هاو باش نعملوها. باهي اش نعملو توا؟ Tri. هكا ولا؟ اي. باهي اي وين صار ال saisie؟ وين صار ال saisie؟ ال saisie باش تصير في وسط ال remplir. فهمتك فهمتك. هكا ال nombre de cases حطيناهم والتابلو، فهمتك. هذاما passage par شنو؟ Par variable. علاش par variable؟ وعلاش par valeur؟ وعلاش par variable؟ Par variable خاطرهم خاطر فارغين، فاهم شنو؟ كانوا فارغين باش تغير القيمة نتاعهم. القيمة نتاعهم باش تتعبى في وسط ال module هذاك. هاكا مكملينها ولا؟ اي. Oui. باهي. وهذا Par valeur. هذا par variable. Variable. وهذا valeur. علاش؟ خاطر ال n باش تبقى يعني نفسها في باقي الموديلات الاخرين، ماهيش باش تتبدل. وعلاش الاخرين par variable؟ خاطر باش تعملوا لهم ال tri monsieur، باش يتبدلوا اكيد كرواسون شو ولا كرواسون. خاطر القيمه نتاعهم باش تتبدل باش نعملوا tri. Monsieur. Oui. تويكا في ال remplissage فهمت علاش par variable passage، بعديكا par valeur في ال tri، على خاطر déjà احنا عطيناهم قيمه. ال tri. ايه ما فهمتش علاش حطيتو par valeur في ال tri. شكون اللي par valeur؟ الان علاش تبدل؟ ما فهمتش. ألفا ما تزيدش اسال سؤال بالواضح. مسيو هي قالت لك علاش ال n هذيك اللي في الوسط، يعني علاش الاخرين خليناهم par variable وال n هذيك بقات par valeur. يعني مريم اني فاهمه ان ال T وال M ظنتي خاطر déjà عطيناهم valeur، ما فهمتش والله. باهي شو ما فهمتش علاش في ال tri حطيناهم ال n par valeur ولا وال T وال M par variable من الاخر. باهي ال t وال n حطيناهم par variable على خاطرهم باش يتبدلوا حسب ترتيب les tableaux. ما هو les tableaux قال لك اللي هو باش يرتبهم. باهي ما هو قال لك باش يرتبهم ال croissant décroissant كل شيء، يعني presque les t يعني ال variable نتاعها الكل باش تتبدل من بلايصها، فما changement كبير. بينما كي تبدا في ال n بينما كي تبدا ال n هي نفسها، يعني ما تبدلتش في les tableaux الكل، donc تبقى par valeur. صحيحة monsieur؟ Yep, bravo. ميرسي، فهمتكم. دغيا. فهمت ألفا ولا لا؟ اي مريقل monsieur. Sûr؟ اي مريقل. باهي. الناس الكل فهمنا ولا لا؟ ايه. باهي، c'est très très bien. علاش انا نسكت ونخليكم ال parole؟ على خاطر كي تتعلم تزيد تتعلم اكثر وتزيد تاكد لروحك اللي انت راك فاهم بالصحيح. Donc c'est très très bien. Sharing is caring. Sharing is everything. So we have to share knowledge. D'accord؟ هذه بالحق عقلية نحبها ترسخ فيكم. باهي. يلا bravo, sinon je suis fier de vous يا جماعة. Donc لهنا أول حاجة باش نعملوها أنا باش نعبيو التابلو نتاعنا T وال M وباش نعبيو ال N قبل كل شيء. من بعد باش نعمل ال tri لل tableau نتاعي T وال M اللي طولهم N. ال N نتاعي مانيش باش نبدلها في ال module نتاعي tri. شكون اللي باش يتبدل في ال module نتاعي tri؟ باش يتبدل التابلو نتاعي T وال M. D'accord؟ Puis في l'affichage حسب رايكم est-ce que باش نبدلوا حاجه في l'affichage؟ لا. Donc les trois paramètres نتاعنا par valeur. Par valeur. واضح؟ Oui. TDOG monsieur. على TDNT على TDOG توا. تابلو 2 قداش من valeur؟ لحظة مسيو، 220. Voilà. ديما نحطو ال maximum. 220 شنو؟ 220 entier. Réel. Réel ما ثبتش الحقيقة. لا monsieur entier naturel، مش عطانا condition entier naturel et non nul. عاود اخر. On remplit un tableau T par un nombre complexe de la forme A plus BI avec A et B deux entiers naturels non nuls. A et B. هكا هو. B. Oui. باش نسأل سؤال. ال T شنو باش نحط فيها أنا؟ هات. Nombre complexe. Nombre complexe مش ثم هنا i. Concat. Bravo. نقولوا concaténation معناتها رانا نحكيو على شنو؟ باش تدخل la chaîne d'entiers. Chaîne de caractères, bravo. Donc ال tableau تاعي T de type chaîne de caractères وال M de type Réel. Bravo. لهنا باش نعملو déclaration de deux tableaux. Good. ماهوش تابلو واحد. Bravo. Monsieur قلتها من الاول انت اللي هي التابلو الاولاني هو chaîne de type chaîne de caractères. Voilà. Monsieur. Oui. بربي في النقطة هذه message نسألك على يعني نعملوا تابلو كامل يعني نحطوا فيه ال i وناخذ منها كل مرة ال i. كيفاش؟ ناخذ معناتها نعملوا تابلو كامل نحطوا فيه ال chaîne de caractères i وكل مرة ناخذ منها ال i هذيك. باش تعمل تابلو اسمه T في des chaînes de caractères. ال chaîne de caractères نتاعي ما تتكون الا ما ندخل ال a وال b. Donc باش ندخل ال a وال b باش نحسب بهم ال module وباش نكونفرتيهم ونكونكاتينيهم بال format هذايا ونحطهم في وسط T de i. هاك باش نعبي les deux tableaux نتاعي à chaque fois باش نقعد نعمل ال traitement هذايا حتى لين ناخذ ال n. يعني مسيو كل تابلو يعني كل تابلو نلقو، فهمتش كيفاش؟ باهي مسيو فهمت. لا ما فهمتش يا سراء، انا ما فهمتكش سراء. فهمت مسيو، فهمت بالله والله فهمت مسيو. باهي donc تو باش نجي نعمل TDOG نتاعي. L'objet نتاعي هذا شنو هما les objets نتاعي؟ ال T وال M tableau. ال T شنو ال type نتاعو؟ تابلو. أناهو منهم؟ برافو. يلا يلا بينا يلا. شو والله كان نزيدو saisie وحدها خير، على خاطر remplir باش تولي طويلة برشا. صحيح، اما ماخذت خاطر. مسيو باش نخدمو فيها ال n، باش نخدمو فيها ال T، باش نخدمو فيها ال M، باش نخدمو فيها وزيد مش حتى تابلو واحد زايد. مش مشكل، ماخذت خاطر في شكون هو حب ألفة ولا نادين؟ ألفة. مسيو باش فهمتها عادي تنجم ترجعها، انا déjà فهمتها شنو باش نعمل. لا ماهوش عادي، مش خاطر توا c'est bon تضيع وقت تو باش نبدلو modifier الكل، كل يد خذات اختها توا. Procédure. Remplir. نجي نعدي لهنا. Passage par variable شكون؟ De n. T بيبش T bon لحظة. Passage par variable M. لا مسيو. Type نتاعها. مسيو. Tab 1. مسيو فما غلط. لا هذه المرة اللي فاتت déjà حصلت فيها مسيو. عادي نجم نبدلو paramètre par paramètre effectif. L'ordre ولا يمشوا ليه عاد مولك كيف ما ديكلارينا من اللي تبقى في الوسط، في وسط ال remplir. يا اخي غلطت فيها انا المره اللي فاتت وصلحتها لي. هكا تقول لي غلطت فيها وصلحتها لي، انت ما فهمتنيش. يا انت ما غلطتش. لا ما غلطتش. لا مش اخي، مش والله تبقى نفسها يا اخي، لازمها تبقى نحافظوا على نفس البلايص، علاش نبدلوا فيهم؟ لا وزاد حتى الحروف ال M. طب ليه مش مشكلة هذيك الحروف ما les paramètres. اي نحكوا على الصحة على التفاعل نتاعكم الكل. انا عندي سؤال. نعم. باهي هذا شو نسميوهم هذوما نحن؟ في سبرنا شو نسميوهم؟ paramètres formels. paramètres formels. في سبرنا نسميوهم paramètres formels. بالوحدة نتاعنا احنا، يعني كيفاش بال traduction نتاعنا احنا، البارامتر اللي ياخذوا ال forme نتاع ال paramètre effectif. صحيت، هذم هما كرمك الله les paramètres formels. هكا ولا مش هكا؟ باهي باهي، بربي اللي مش فاهم بالباهي راهي اخر فرصة. هل les paramètres formels نتاعي هذوما ils vont prendre la forme de شكون؟ Paramètre effectif. Effectif. يعطيكم الصحة. هذوما يتسميو paramètre effectif. باهي، هل l'écriture هذه صحيحة وإلا لا؟ غلط. صحيحة صحيحة. ايه لحظة. صحيحة monsieur، juste بدلنا. لحظة برك، شكون يقول غلط؟ شكون يقول غلط؟ فهمتها فهمتها. إسراء قالت غلطة، شكون يساند إسراء؟ لا صحيحة. يا مريم يا مريم صحيحة صحيحة. شكون قالكم صحيحة؟ تعرف علاش؟ تعرف علاش؟ ولدي لحظة ما نقطع شعري. شو ما فماش مش شوية. لحظة، شكون يقول غلطة؟ أنا نقول غلطة. أنس قالت غلطة، برافو أنس على شجاعتك، نشكرك على شجاعتك. باهي، شكون آخر يقول غلط؟ عبير. باهي، شكون آخر عنده رأي وعنده كلمة وعنده الشجاعة وماهوش خواف يبدي برأيه ويقول أنا راني هذه نرى فيها غلطة، ومن بعد bien sûr باش يجي يحكي معنا ويخاطبنا ويقولنا مفهومه للشيء هذا. علاش أنس كي قلت باش يحكي معنا راه نحت يدها. يا عبير رزع يديك. صحيحة يا مسيو، صحيحة صحيحة. لا ما يهمنيش، مش صحيحة، مش صحيحة عبير. والله صحيحة. نحب يا عبير يا عبير إني أنت علاش نعمل في الشيء هذا؟ نحب tout simplement you share with your friends your thoughts. هي حاجات مهمة. التابلو الأول tableau de chaîne de caractères سميناه tab معناها صحيح. هي ذيك يعني عادي نبدلوا الحروف ولا هو اي الحروف عادي. إسراء. Oui. خاطبينا يا إسراء. مش الحقيقة مش مقمرتها، يعني في ال classe ديما prof نا ما رجنا بيه، قلنا l'ordre intervient، هذاك عليه من أول عام. هو معناتها كي نخدموا في كيما هكا يعني problème l'ordre intervient، يعني كي نعملوا ال T وال M وال N لازمنا نحافظوا على l'ordre اللي باش نخدموا بها هكاك خير. صحيح، هذاك اللي لازم déjà. يعني ما يجيش تعمل في ال programme principal. والله كلامك صحيح يا اسراء. يلا شكون يشاطر اسراء الراي؟ انا شاطرها الراي في حكايه وما شاطرهاش الراي في حكايه. ليه اسراء؟ زيد وضح اكثر. مسيو يعني نعملوه في ال programme principal لازمنا نحافظوا عليه. اي حافظنا عليه يا اسرار واحد. حافظنا عليه. Oui حافظ. باهي مريم تنجم تفهمنا كيفاش حافظنا على l'ordre؟ يا مريم كيفاش حافظنا على l'ordre وقت اللي نحن كاتبين في les paramètres formels M و T وفي les paramètres effectifs T و M، مخي هذا ما فهمتش. ال paramètre formel ياخذ ال forme نتاع ال paramètre effectif. نحن في عوض ال M هذيك تاع ال T الفوقانيه هذيك اللي عندنا في التابلو في سميناها في ال remplir، نجمو نسميوها مثال L، or نحن سميناها M هذيك نجمو نبدلوها L خاطر هي paramètre formel تاخذ ال forme نتاع ال paramètre effectif. لكن انت مسيو في عوض ال M حطيت ال T، يعني بدلت ال M بال T، بدلت ال T بال M وال M بال T. صحيح. واحنا كيفاش عملنا؟ خاطر كيفاش بعد شلقت انا بالغلطه نتاعي، خاطر ال M ديكلاريناها بال tab 1، بال tab 1 اللي هو chaîne de caractères، اللي هو عبارة ديكلاريناه نتاع chaîne de caractères اللي التابلو اللي عطاوه لنا فوقين. Donc l'ordre قاعد صحيح يعني. صحيح. برافو، محليكم والله، محليكم والله. اي مسيو معنا وقتها قبل ما نشلق اللي انت سميت tab ا و tab وكل شيء صحيحه، وقت اللي قلت لك راني غلطت وصلحتها لي. تعدت عليا monsieur. Bravo. Déjà المرة اللي فاتت حصلتنا فيها. ندوخكم راني باش نراهوجكم، مازلت باش نراهوجكم ومازلت باش ندوخكم ومازال دوخكم تو خير ما تدخلي في l'examen. وبقدرة ربي، بقدرة ربي من هنا لل examen تلقاو رواحكم اقسم بالله كالجبل لا يزعزعكم حد. وعد من عندي. Juste تبعني بالباهي وكهو. D'accord؟ Sinon bravo, je suis fier de vous. نتصور الناس الكل فهمت ال remarque هذه ولا اللي ما فهمش ما يسالش راه. يقول راني ما فهمتش. اسمعني عبير، اش علينا في غدوه وقتاش نعديو؟ خاطر نحن تو قاعدين عاملين جو، قاعدين نخدموا باش نتعلموا للباك الكبيرة. On s'en fout من devoir غدوه، on s'en fout من les devoirs الكل، ان شاء الله حتى تعديو maths غدوه مش مشكل. ماهيش حكاية devoir ولا بس انا نرقد بكري لل devoir. ايه raison de plus، اش عليك فيه النوم؟ مسماني مريضه. ومانيش نسمع فيك مليح راهو صوتك ياسر بعيد. يا مسيو مريضه. اول séance خاطر عبير تبدا ساكته. اي لاحظتها. مسيو سيدي ما تحكي هذاك عليه. ارقد ارقد على صوتنا يا عبير. باهي اللي ما فهمش يقول لي راني نعاود له، راه ما فما حتى اشكال. باهي نتعدى. Donc نجيو لهنا تو. شنو نعمل؟ يلا يلا هاي. مسيو بلي باش نسألك على ال n كي عملتها من الاول majuscule وبعد minuscule، معناها عادي هكاكا؟ هنا عادي عادي. ده l'algorithmique عادي. لا مش مشكل نبدلها على خاطرك. بس نجمو ما نسموهاش n جملة ولا؟ صحيح، طيب نجم نسميوها حتى فتحي، نجم نسميوها حتى x. مسيو صوتك ياسر ولا ضعيف راه؟ بالله؟ لا مريقل. بالله خلينا نخرج نعاود ندخل يعني بالله. باهي برا استنوا فيك فيسع فيسع. باهي donc شباب est-ce que واضحة الفازة هذه ونتعداو معناتها تو نبداو نخدمو نامبليمونتيو، ما عادش تحصلوا معناها تو في الحاجات كيما كي. لا سيد رسخت في مخنا. باهي انا قمت تجيب في دبوزه ماء لحظة برك. ايه يلا ملا شنو اول حاجة نعملوها في وسط ال module نتاعنا remplir؟ Saisie. Bravo. Donc شنو نعملو saisie نتاعنا avec le contrôle de saisie نتاعنا، ال contrôle de saisie نتاعنا اللي هو قال لازم ال n نتاعنا. Bravo bravo bravo، حكيت فارغة هذوما خبز هذوما حاجات فارغة. استرسنا بها هذوما. هي حكاية فارغ. Écrire n égal. اسمع، على فكرة باش نلانسي groupe جديد، اللي عنده أصدقاء ويحبوا يقراو آخر chance ليهم إن شاء الله. ال groupe هذايا باش نكمل بيه إن شاء الله. هو في مارس نبدا معاه، هو بدا مارس، أما في بعد ما semaine de correction le 7 mars. Monsieur، ال groupe اللي باش تعملو باسكال ولا Python؟ زوز زوز. باهي. Jusqu'à n supérieur ou égal à شكون؟ Monsieur. Oui. نجم ندخل معاهم séance ات الأولانيين، بعد ما نرجع مع ال groupe تاعي. إيه، احضر احضر على روحك، قد يقرا غير اقرا برك. لا إله إلا. اي احضر احضر، مش مشكل يا ريان. Et n نتاعي انا في égal 20. هذا ال saisie نتاعي نتاع ال n avec le contrôle. توا باش نجي نعبي التابلو نتاعي. Pour i de 0 à n moins 1 faire. ايش باش نعمل هنا؟ اغزر اش قال لي. قال باش تعمل saisie تاع a و b اللي هما deux entiers naturels، ماهمش صفر. فما contrôle de saisie. Bravo. Saisie تاع شكون؟ ال saisie على بال répété، وفي ال saisie على ال a وال b. Bravo. Non nul قال هو. اي non nul. اي différent de zéro. ايش بنعمل توا؟ نجيو نحطو ال M de i، نحطو فيها شكون؟ ال racine carrée تاع شكون؟ تاع T de i. اه اش قال هو؟ كال formule عطاها لنا ها. تاع ال a carré plus b carré. تاع ال a carré plus b carré. Carré a plus carré b. Bravo. وال i monsieur؟ ها؟ ال i. ليه ما طلبهيش ال i عاد؟ ال i ما هنا نحن on a rempli ال tableau بتاعنا الاولاني، تو باش نعبيو التابلو بتاعنا الثاني. التابلو بتاعنا الثاني كيفاش باش يتعبى؟ Monsieur، ال racine carrée مش في T de i؟ الثاني مسيو في T de i. طيب عاد طيب في قولي شنو هو الدخان بتاعك؟ ما هو سيء عاد، حطهم هو غاديك. بدل ال T بال M. هو ال module. لا عندهم الحق، انا نسيت لي انا بدلت. صحيح عندكم ألف حق. نفكم حقكم عليا، خاطرني انا قلبتهم لهنا. ال M هذا هو تاع ال chaîne de caractères، وال T هو نتاع ال réel، فهمنا ولا لا؟ اي. Donc ال M de i reçoit conv نتاع ال a plus conv de b. لا عاد. اي. Plus ال plus بحد ذاتها. اي. Plus. انا نحي ال plus اللي قبلها مسيو. ليه خليه plus conv تاع ال b plus Plus i. I. وشنو هي ال conche monsieur؟ C'est bon, c'est bon. ال conche هي اللي تبدل حاجة من valeur chaîne de caractères. شكون سأل ال conche؟ شنو هالسؤال اللي سألو هذا؟ دارين. Oui. راجع دروسك، تغش عليك راه الحق، راجع دروسك. هذا معناهم حاجات basiques على الاخر، chapitre 1. باهي. ارجع اقرا les fonctions, les procédures prédéfinies. كي نعطيه conv انا هنا de 5 باش يرجع لي 5 هاك، d'accord؟ واضح؟ مسيو. Oui. في ال plus هذيك ال concaténation شنو هذيك؟ ما تنجم تعملها كان كي يبدا عندك معناتها كان مع ال conv هذيك. تنجم concaténer كان يبدا عندك chaîne de caractères. واضح. مريقلين؟ أي. هكا نكونوا كملنا عبينا les deux tableaux نتاعنا avec le contrôle de saisie et le remplissage نتاع ال n نتاعنا. نكونوا كملنا ال module نتاعنا remplir. هل فما سؤال؟ ويا اسراء. مسيو بربي سامحني، ال plus مانيش فهمتها. باهي، شوف كي ناخذ انا هذه كذا comme exemple، يعني لهنا نجي نقول لك انا راهو السيدة هذه، السيد A فيه 5 والسيد B فيه moins 7. نجي نقول أنا conv A باش يعطيني؟ باش يعطيني ال caractère 5. نجي نقول له plus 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 plus، السيد هذا باش يعطيني moins 7 plus i نتاعي اللي هي هكا. باهي، هذه كنتيجة شنو باش تعطيني؟ مسيو. Oui. مش ال i fois i A plus B i؟ اي هكا هكا باش تجيني هكا. وال plus مش يعني A plus B plus i؟ شنو؟ انا ما حطيتش entre guillemets ال plus، هذاك علاش تعطينا هكاك. نقصد fois تاع ال fois، مش A plus B i fois i. هذيك juste باش تلصق. A plus B مش fois. اي fois i اللي هي i، معناتها هكا كيما قال لك هو لهنا. هاو انا تبعت ال formule اللي عطاها لك هو هوني، هاو A plus B i. ما فهمتنيش، fois نعمل. علاش تعمل في fois؟ هيك لاصقه على بعضها. باهي باهي. هو اش حاب يعمل هنا؟ مشي من الاخر دور ال plus. ما نستحقوش نعملو fois. فهمت. شكون اللي كان يحكي؟ عبيرة؟ اي مسيو. اي concaténation نعم. OK فهمت يا اسراء؟ فهمت يعيشك. باهي، هكا نكونوا كملنا ال module نتاعنا remplir. طيب باش نخدموا ال module نتاعنا tri. TDOL monsieur. الله عليك يا فخر العرب يا دنيا. بليش بيك نضيعوا دنيا TDOL hashtag دنيا. مسيو اني ولا عيطتي لي contrôle de césure تويكا دنيا باش نعيط لها tableau TDOL. باهي عندك لهنا objet هاي TDOL نتاعنا ايش فيه هنا يا دنيا؟ ال A وال B I. A وال B وال I اللي هو entier. فماشي حاجة أخرى؟ فما شيء يعطيك الصح. لا لا. هنا ال module نتاعنا الثاني اللي هو procédure. Tri. Ah oui tri. انا عيني بدات تحرق فيا. Procédure tri باش نعملو له لهنا، باش نعديو له هذا passage par variable T اللي هو le type tab 1. T1 اللي هو type tab ولا نسميه M. هنا هاي صباح على خير يا عبير. باهي donc هنا باش نخدمو بال tri à bulles d'accord اللي خدمنا بيه المرة اللي فاتت. PPT قلنا لهنا باش نسميه OK، نحطو فيه faux. بعد قلنا لهنا باش نجيو نخدمو خدمة عادية، نجيو نقولو pour i de 0 à n moins 2 faire. قولوا إذا كان شكون؟ T de I. ال M. M de I supérieur M de I plus 1. Bravo. Alors, شو نعملو؟ Aux M de I. M de I. M de I reçoit aux M de I plus 1. M de I plus 1. سامحوني. يطلع بالي بدا يتعب. M de I plus 1 reçoit M de I. Aux. Aux. وباش نجي لهنا ال OK نتاعي باش نحطها vrai. Vrai معناتها مازال ثم permutation fin si. باش نجي لهنا نقول له fin pour. باش نسال سؤال، هل هكا كهو؟ لا. انا مش باش نعمل tri les deux tableaux. ها؟ اي. باهي، اش قولكم كان هذه نفسخها جملة واحدة ونجي نقول له هكا module، باش نخدم module نسميه permute. Permute M de I نعديله M de I plus 1. ها؟ ما فهمتش عملت مسيو. باهي اختارنا ايمن، هاي نخدموها manuel وكا. خلينا نفهموها بال fonction monsieur. انا قلت نعمل module، وال module هذاك هو اللي باش يعمل permutation. اما زايد، علاش زايد؟ على خاطر ما عندهمش نفس ال type في البارامتر كي باش نعديوهم، فهمت؟ Donc لهنا باش نعاودوا نفس الحكايه اما مع ال T. نفس الحكايه. اخي كي يبدا مش ما عندهمش نفس ال type، لا ما نجموش نعملوا permutation. ليه ليه؟ ال module ما نجمش نعمل، ما نجمش نعمل ال module هو بي، معناتها ما نجمش نعيط لنفس ال module خاطر ما عندوش نفس ال type. اي ça y est، فهمتك. مش في بالي ما نجمش نعمل permutation زوز تابلوات ماهمش كيف كيف، خاطر وقت بقيت نخمم هذاك عليه. لا لا، OK، مفيد باش هما باش هذايا pour trier tableau. Pour trier le tableau T. وهذه le tableau M. ال tri نتاعنا هذايا باش يعمل tri لزوز تابلوات jusqu'à شنو؟ مسيو، مش نزيد si قبل aux reçoit T de i؟ ونحن رانا باش نعملوا tri les deux tableaux selon ال moyenne نتاعهم، selon شو اسمه هو ذا M نتاعهم، selon ال module نتاعهم plutôt، فهمت؟ لا. هو شنو قال هنا؟ خلاص، قال لك après le tri on obtient les deux tableaux suivants. كيفاش باش يعمل tri؟ قال لك trier simultanément، فرد وقت، les deux tableaux T وال M selon l'ordre décroissant de la valeur du tableau M. ال tableau نتاعي هذا M باش نجي نعمل له tri هو، و au fur et à mesure باش نعمل tri مع هذا. فهمت مسيو. باهي، donc هذاك شنو عملنا jusqu'à شنو؟ يعني ال n نتاعنا لازم نزيدو نقصو فيها n reçoit n moins 1، باش يقول انا jusqu'à شو اسمه هو ال OK نتاعي égal faux، égal faux، ما عادش ثما permutation، والا n نتاعي égal 1، égal 0 plutôt. Oui إسراء. مسيو، بربي في ال programme المرة الأولى مش معناتها شبينا ما عملناش، ما خدمناش على ال décroissante ولا مش لازم؟ سامحني. هذا هو ال tri نتاعنا. باهي شباب، انا مانيش باش نكمل ال procédure فيش خاطر بالحق تعبت، certainement انتم راكم تعبتوا، غديك تعديو. Donc I really wish you a good luck، ان شاء الله ربي يوفقكم، ونحبكم تنوروني غدويكا كنت تعملوا نتيجة باهية. ما عنديش مع جاي مسيو. مش مشكل.